السيد الشيخ الحاج السيدي المحترم السيد رئيس اللجنة الشعبية المحترم السيد قائد الفرقة الإقليمية للترك الوطني المحترم السادة السيد مدير المتوسطة أشكرك على الضيافة في مقر المؤسسة تاعك السادة الإطارات وأعيان وكبار مدينة سيدي عبد المحترمون السيدتين المحترمتين العنصر بالنسبه للحاضر هنا مديرات المؤسسات التربويه السيد بشوش ابن المجاهد السيد بشوش بشير المحترم الجنة الكريم السلام عليكم. ما عسانا ان نقول في هذه اللحظات المؤثره الا ان نتقدم بواجب الشكر الجزيل اولا قبل كل شيء قبل ما نحيي بالشكر نتقدم بالشكر الجزيل لمجلس الشباب المدني بلديه سيدي عامر اللي انه قدم اقتراحات في اطار العمليه الوطنيه هذه عمليه تسميه المؤسسات الوطنيه انه قدم اقتراحات للامانه لكثير من البلديات تاع الولايه وكثير من البلديات تاع الوطن صراو بعض الاشكالات فيما يخص التسميات. هذه الناس يقول لك نسمي الاخر يقول ما نسميش الاخر الشيء هذا ما عرفناش في سيدي عامر. الحمد لله انه قدموا اقتراحات تمت المصادقه تاعها على مستوى اللجان المختلفه تم تثبيتها على مستوى اللجان المختلفه واليوم رانا نشهدوا حضور تاع كبار الاعيان والاطارات والحاضرين كامل رانا نحضروا تسميه مؤسسات باسم احد ابناء سيدي عامر واللي يحق لهذه المدينه ويحق لهذه المؤسسه ان تفتخر بهذه التسميه. انا اولا بودي ان اهنئ المؤسسه مرتين. أهنئ المؤسسة مرتين، أولا لأنها تحمل اسم هذا المجاهد واللي راح نهضروا فيما يخص هذه الصفة تاع هذه الجهاد، ونحييو المؤسسة لأنه أيوة المؤسسة على ما أعتقد هي المؤسسة اللي تحصلت على أكبر نسبة في النجاح الموسم المنصرم واللي شرفتنا وشرفت نسبيا المدينة تاع سيدي عامر بالمقارنة مع المؤسسة الأخرى. على كل حال احنا هذا التسمية قبل ما ننطلق لابد نوجه تحية تقدير وشكر وعرفان لجميع الاساتذه بدون استثناء للمدير حتى ولو كان غايب من الاخلاص ومن العدل ومن الانصاف كنا نشكروا المجهودات تاع الناس حتى ولو كانوا غايبين. المدير السابق تاع المهم على كل حال بدون المدير السابق نشكرهم لانه نسبه على ما اعتقد 54% هناك 54% نشكرهم. نزيد نعاود نشكر جميع من بذل مجهود ولو كان بسيط باش نحققوا هذه النسبه. فيما يخص هذا القامه المجاهد السيد بشوش بشير يلزم هذا الاسد سمينا عليهم مؤسسات وهذا قليل عليهم كيف يقولوا قليل على اي مجاهد ان نسميو عليه غير مؤسسه ولو انه القليل افضل من لا شيء. يلزم الناس هذو في كل مجمع في كل مضرب في كل موطن في كل مكان لازم نذكروا بالخصال تاعهم ونوضعوا روحنا كما قلت في بلديه تمسا في احتفالات اول نوفمبر. لازم نحطوا روحنا في بلايصه. الناس هذو في 1957 كان في عمره على ما اعتقد 25 سنه زيد 22 وزيد 25 سنه يعني ولا هو شيء ما مرة الوجوه تاع فرح ما بغيتش نقارنوا الجيل تاع 25 سنه تاع 1957 بالجيل تاعنا تاع بكره. واش راكم تشوفوا الناس فجروا الثوره ضحاو بعوائلهم ضحاو باسرهم خلاو ولادهم خلاو املاكهم خلاو لهنا استدير يروح يرقد في دار. واش اللي خلاه هذا الانسان هذا يلتحق بصفوف الثوره؟ واش اللي خلاه هذا الانسان هذا يضحي بكل شيء؟ لو كان ما جاتش الجزائر غاليه وعزيزه على قلبي الجزائر هذه اللي رانا اليوم نتراهموا اليوم اللي رانا مجتمعين في ظل مجهودات تاع الناس
جودة سي بشير وامثال الكثر. واقل شيء هاد الناس هادو ما ننساوهمش، نكبروا بهم، نقدروهم، نحترموهم، نجلوهم، نكبروا بهم في اي موقف. وقليل علينا لانه لو كان نخدموا حياتنا كامل وحنا في كد وتخدموا 24 على 24 ساعه ما تردش ولو كان قطره ولا جزء بسيط من التضحيات اللي ضحوها هم في تلك الظروف. اذا هذا السنه الحميده اللي دارت الجزائريه، ما نقولوش سنه حميده جديده، وانما هذا التكريس القانوني لمبدا التسميه تاع المؤسسات العموميه. الدوله فرضت علينا كسلطات محليه، فرضت على المؤسسات على جميع المستويات اننا نطلقوا الاسامي تاع الناس هذو اللي ضحاو بالنفس والنفيس، العلماء تاعنا، الشهداء تاعنا، باش نذكروهم، لانه الشيء اللي لاحظناه بكل اسف نهضروها وبكل اسف، الشيء اللي لاحظناه انه الناس بدات تفقد واحد المعنى. كي تقول له انت شهيد ولا مجاهد يقول لك يعني يا اسفا بالك يشوف يقول لك تفرط فيه بالك لانه كيما نزيد نذكر كلمه قلتها في بلديه التمسه وكانت مؤسفه للغايه. وعلى كل حال راني كي نهضرها ما راش تخبى، ماهيش متخبيه. هضرتها في بلديه التمسه نزيد نكررها اليوم. شيء مؤسف للغايه انه في مدينه من المدن الجزائريه في قبل ما نديروا الاحتفالات اول نوفمبر، الصحفي يخرج في الشوارع تاع المدن نهز معاه ميكروفون ويولي يسقسي شباب مواطنين يقول له واش يمثل لك تاريخ اول نوفمبر 54. واحد يجاوبه يقول له عيد الاستقلال، ما يفرقش في تفجير اندلاع الثوره والاستقلال. واحد يقول له والله يا خويا والله ما على بالي. واحد يقول له يا خويا تاع الثوره تاع المجاهدين هذا اول نوفمبر اللي بالك احنا الجنين في بطن امه على بالو شي هو اول نوفمبر. فما بالك احنا اللي رانا حياتنا كامله وحنا نقراو اول نوفمبر وفي نهايه المطاف تطرح سؤال من المفروض 40 مليون جزائري بالانسان العاقل فيهم، بالانسان الفاقد الوعي تاعو، بالانسان المجنون، بالانسان العالم، بالانسان الجاهل، كامل ما نساوش هذا التاريخ. في 2015 نطرحوا سؤال على مواطنين جزائريين ويجاوبونا ويقول لك اول نوفمبر ما على بالش واش يمثل. كي نهضروا على تاريخ كيما هذا فما بالك تهضروا على مجاهد ولا شهيد، تهضروا على مجاهد ولا شهيد. راهي امور مؤسفه. وبالتالي هذه المناسبات اللي نشكر هذه المؤسسه، السيد المدير، نشكر عائله انه داروا هذا النوع من الاحتفال. اقل شيء باش نذكروا روحنا، لانه هذه اللحظات، هذه الدماء، هذه المجهودات تاع الناس جاي نهار نتحاسبوا بدون استثناء. جاي النهار نوقفوا قدام المولى عز وجل يحاسبنا يقول لك انت السيد هذا ضحى بحياته، هذا نقولوا راه مجاهد مات في 1997 وبقى بيكون شهيد. وكاين شهداء اللي توفوا. الشهيد هذا يطرح علينا سؤال نهار الاخر يقول لك انا ضحيت بالنفس والنفيس، ضحيت بالدم تاعي من اجل هذا الوطن. واش درتوا انتم؟ واش قدمتوا انتم؟ نظير الدم الشيء اللي تعبت عليه انا وكل واحد من موقعه. انا كرئيس دائره وصل كرئيس دائره واش درت انت باش تحافظ على الامانه هذه؟ رئيس البلديه والمجلس الشعبي البلدي واش قدمتوا باش تحافظوا على الامانه هذه؟ السيد مدير المتوسطه نفس الشيء، التجهيزات العموميه نفس الشيء، مصالح الدرك نفس الشيء، الغابات نفس الشيء، الاساتذه نفس الشيء، الفلاح نفس الشيء، المزارع نفس الشيء. لازم نفهموا بلي جاي لحظه راح نسال على هذه التضحيات نتاعنا. وباش نزيد نقرب الفكره اكثر واكثر، باش نزيدوا نقربوا الفكره اكثر، حط روحك انت اللي راك في بلاصه السيد هذا الشهيد هذا ولا المجاهد هذا. ما تجيكش هكا واحد الحلقه هكا تقول انا كي تشوف حاجه عوج تقول انا الناس هذو لازم نسالهم. وبالتالي لازمنا نسقموا رواحنا، لازمنا نخدموا باخلاص.
نقولوا نخدموا باخلاص حتى من المولى عز وجل. وبالك اللي الجماعه اللي راحوا معايا التمسه في اول نوفمبر راني نكرر في الحديث، حتى من المولى عز وجل راه يقول لنا اتقوا الله ما استطعتم. اتقوا الله ما استطعتم، الشيء اللي قدرنا عليه، بصح تكون عندنا النيه الحسنه في الاخلاص، لا اقل ولا اكثر. تكون عندنا النيه الحسنه في الاخلاص، تكون عندنا النيه الشيء البسيط اللي راح ننجزوه نديروه كما ينبغي الحال. ما تكونش عندنا نيه سيئه، لانه ربي سبحانه المولى عز وجل ما يحسب. اليوم ربك راه نقول لك مفتي ولا شيخ ولا مانيش ضالع في الدين، ولكن امور اللي منطقي تقبلها. المولى عز وجل ما راحش يحاسبك على النوايا تاعك. حنا درك رانا نشوفوا بعض المظاهر المسيفه، بعض المظاهر اللي حنا كي نقول لك مظاهر المسيفه حتى في ديارنا ماناش متقبلينها، فما بالك على مستوى المجتمع. وبالتالي حنا ماذا بينا هذه الوقفات، هذا التكريم هذا اللي حصل هنا، ماذا بينا يبقى عاده سنويه، باسم تاع المتوسطه هنا ولا في مؤسسات اخرى. التاريخ تاع الميلاد تاع الماني 28 ديسمبر 1922، التاريخ تاع الوفاه تاعو 30 ديسمبر 1997. هذو اقل شيء على مستوى المؤسسه تاعكم تحطوها، ديروا لها كما نقولوا احتفاليه ولو كان على مستوى المتوسط، على مستوى المؤسسه تاعك. نفس الشيء بالنسبه للثانويه اللي شفت التسميه تاعها يوم 1 نوفمبر، ثانويه مرزوق تحمان، واللي نقدم اعتذاراتي اولياء عائله الشهيد اني ما حضرتش كامل الجانب من الاحتفالات بحكم الارتباط تاعي هذاك النهار في بلدي تمسا. هذا المتوسطات هذا لازم يخلقوا تقليد انه هذا مادام حملوا هذا الحمل ثقيل، لان الحمل تاع اسم التسميه راه حمل ثقيل بالنسبه لهم. لازم يشرفوا هذه التسميه تاع بشير. ما يشرفهاش غدوه النتائج تاع المتوسطه تكون نتائج ضعيفه. كي نبداو نقراو في النتائج في نهايه العام، نبداو نقراو في النتائج، شكون اخر متوسطه في النتائج؟ هي متوسطه بشير عيب. ولا شكون اخر ثانويه؟ هي ثانويه مرزوق بالكاف، خاطرتم هنا تقولوا مرزوق دحمان اخر ثانويه. احنا هاد الناس باش نشرفوهم، الناس هادو نشرفوهم، اقل كي نقول نشرفوهم هو ما يستحقوش التشريف تاعنا، وانما نشرفوا رواحنا وما نحشموش برواحنا. هو انه اقل شيء هاد الناس النتائج تاع المؤسسات تكون في حجم وتضحيات هاد الناس، وهذا ما يجيش بالبساطه. هذا يجي بالعمل تاع الاطار التربوي والبيداغوجي والسلطات المحليه اللي الشيء اللي قادرين، هذا كان العمل تاعنا ككل. اذا اسمحوا لي اذا طلت عليكم شويه. نقدم التهاني تاعي للجميع، نقدم التهاني تاعي لأسرة الشهيد المجاهد سي بشوش بشير، اللي ما حصليش الشرف انه نعرفه، وهذه سنة الله في حقه. انا راني ننتمي للمنطقه اللي خرجت منها ثوره اول نوفمبر 54. اول ما رصاصه انطلقت من الدور تاعي، وبالتالي انا هذه اللحظات وهذا الناس هذو وهذا الاشخاص هذو راني نعرف قيمتهم، ونعرف تربينا على الحب تاع الناس هذو. تربينا على الحب تاع الناس هذو. انا بالنسبه لي كيما اهل بدر. قال لهم الرسول صلى الله عليه وسلم: اذا كما كنت دارني غلط صلحوني. قال لهم: اذهبوا اعملوا ما شئتم. فانه انا بالنسبه لي الناس هذو في 5 جويلية 1962 اعملوا فشيتم. 7 سنين كفات 7 سنين، بفضل 7 سنين التضحيه التعامل اللي رانا اليوم رانا عايشين. كي قلت عايشين مش عايشين، لو كان تخيلوا بارك في الوضعيه، وسيبوني نزيد نطول شويه بارك. تخيلوا الوضعيه لو كان بقى الاستعمار اليوم، راه الاستعمار هذاك البلاد. تساؤلات نطرحوها على رواحنا باش نعرفوا حجم التضحيات تاع الناس والمسؤوليه اللي علينا حنا. تخيلوا انه هذا الاستعمار هذا مازال باقي، كنا نجتمعوا في قاعه كيما هذه
مستحيل. كنا نتمتعوا بهذه الامور تاع الرفاهيه، الكهرباء، الغاز، المدارس، الاساتذه تاعنا، المدراء تاعنا، الاساتذه تاعنا عدنا نتشيكوا عليهم. ما المؤسسات تاعنا عدنا نزيدوا نتشيكوا عليهم، ولا واحد يحاسب فينا ولا واحد هذا. اذا كان واحد يدير وقفه مع روحه يقول بفضل التضحيات تاع الناس، بفضل التضحيات تاع الناس. وبالتالي نشكر الجميع، نشكر السيد المدير على الاستضافه، نشكر السيد باشوش على الدعوه، نشكر الجميع. نزيد نعاود نشكر بلديه سيدي عامر، المجلس الشعبي البلدي، لانه قدم تسميات في مخرج جميع المؤسسات. هي حاجه اللي انا نقول لكم بكل صراحه، انا لو كان ما سموش يمكن لو كان ما سموش الثانويه هذه باسم باشوش البشير ما يكونش على بالي بلي كاين مجاهد واسمه باشوش البشير. لو كان ما سموش الثانويه باسم مرزوق تحمام ما يكونش على بالي بلي كاين شهيد واسمه مرزوق تحمام. اذا ولد سيدي عامر واللي تتشرف به سيدي عامر، كيما نشوفوا نماذج، نشوفوا انسان ما يدير تقول لي من سيدي عامر ما يعجبني، راح نفرح اذا لقيت الناس اللي يشرفوا هذه المدينه. وبالتالي نشكر المجلس الشعبي اللي قدم التسميات فيما يخص جميع المؤسسات، ونتمنوا انه هذه المبادره تبقى ونثمنوها ونحطوا يوم كان ايام وطنيه. انا نسميه يوم خاص بالمؤسسه، هو يومين، يوم 28 ديسمبر 22 ويوم 30 ديسمبر 1997. هذه ايام خاصه بالمؤسسه ونثمنوها. وبارك الله فيكم ويعطيكم الصحه وشكرا.